صباح الخير عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي هانين ومتهنين انتم والعائلة تاعكم. نبداها اول شيء بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا خياتي، حبيت نشارك معكم فيديو خفيف وظريف، وبديت لكم بالبغرير جامت، يعني كما يقولوا مفتح، الله يبارك. حبيت نشاركها معكم الوصفة هذه، ولو انه يعني كما راكم تشوفوا راهي سخانه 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 يا خياتي، راهي ذوبتنا هكاك. رانا ندخلوا للكوزينه malgré ما نقدروش ناكلوا يعني، وبالسيف علينا نحتموا على رواحتنا. كما راكم تشوفوا هنايا درت كاس سميد ونص كاس تاع الفارينه، درت نص مغرفه تاع الملح ومغرفه صغيرة تاع صغيرة كاع تاع السكر وتاع الخميره نفس المغرفه، ودرت زوج مغارف ونص تاع الزيت يعني، وديري زوج كيسان تاع الماء يعني بنفس الكاس اللي تكيلي به السميد والفارينه، وتضربيهم بالبرا. هذا ما كان يعني حاجة خفيفة ظريفة، حبيت نشاركها معكم. يعني كي تحبوا حاجة هكا تخفوها مثلا، يعني ما فيهاش حاجة تاع يعني تقل هذيك اللي تضلي معاها، يعني ضربيه خليه شوية يخمر وجبدي طيبيه. وانا في الاول يعني درت شوية كمية مدوبليه على هذه، جاتني يعني جاني شباب، جا مثقب الله يبارك، حبيت نشاركو معكم. وهنايا كيما راكم تشوفوا مغرفه تاع خميره كيميائية، وانتيا يعني لا درتي الكمية يعني مدوبليه ديري sachet تاع 10 غرام. وهاوليك بديت نطيب فيهم هنايا، يعني حاجة خفيفة يعني مليحة. وحنا يعني كما تعرفوا نحبوا البغرير، نحبوا حوايج هكا، ولو يعني وقت الصيف وقت كما راكم تشوفوا سخون الحال بالبزاف، والله غير طيبنا يا خياتي. حبيت يعني نسكسي عليكم نتوما كيفاه، ان شاء الله تجاوبوني في les commentaires. ان شاء الله الا كان يعني يعجبكم الفيديو تاعي يعني ما تفوتوش فوت كما يقولوا مرور الكرام، يعني ديروا بصمة ولو حاجة، يعني نعرف شكون يعني يعجبو الفيديو شكون لا لا وهكذا، يعني ونتعرفوا باذن الله. هاوليك جاو هايلين، درت شوية يعني درت لها شوية عسيله، كاين من ولادي اللي يحبوا العسيله، انا ما استعملتش يعني العسيله، انا درتهم بمشروب يعني بالغازوز، بصح ولادي كاين اللي يحبوهم بالعسيله. وهنايا يعني كانت العين كاينه، يعني كيما تعرفوا العين لو كان ما تكونش كاينه يعني رانا نسوفريو، surtout انا ما عنديش réservoir يعني، والله ما عندي غير بتاتا هكا راني نلايم فيهم، بصح الحمد لله العين راهي تجينا يعني يومين كاينه، اليوم الثالث لا لا، يعني رانا مديبانيين يعني الحمد لله. صح كما يقول الانسان، تعرفوا الصيف نستهلكوا بزاف الماء، مع بنادم تعرفوا يدوش صباح وعشية، يعني تكثر شوية الماء. هنايا راني جبت هنايا كاع مواعني غسلتهم، مع الانسان كيشوف هكا العين يفرح والله. هذه هي. ويعني حبيت برك خلاف تاني يعني نتمنى النجاح لاصحاب البكالوريا، نتمنى ان شاء الله يعني النجاح لكل اولادنا، ان شاء الله ربي ينجحهم ما يتقلقوش، ان شاء الله ربي كما يقولوا يحط الرحمة في قلوبنا. ومادام الانسان يعني في الدنيا هذه رانا عايشين، الا ما يكون يعني نجاح ويكون فشل، ومعليش الانسان ماشي لا فشل خلاص الدنيا، لا لا، المهم الانسان الحمد لله نحمد ربي على الصحة، هذيك هي التاج والله يا خياتي، كلشي هون قدام الصحة. كي تكون الانسان ما عندوش صحته، علاه انا واش نحوس بالنجاح لوليدي ولا انا كي نشوف وليداتي لاباس عليهم في صحتهم الحمد لله. الارزاق راهي بيد ربي، ما كانش حاجة يعني تجينا هكاك بلا مكتوب ولا حاجة اللي يعني كيما يقولوا ماشي ربي هو اللي كتبها لنا. l'essentiel تشوفي وليدك قدامك. بزاف ناس نشوفهم يعني كي ما ينجحوش وليداتهم يبكوا يديروا يعني كانها جنازه. يا اختي ولو كان بعيد الشر وليدك هذا مات ولا بنتك هذه ماتت، لا لا، الانسان يعني يصبرهم ويوقف معاهم. ما كانش السنة كاين العام الجاي، ما كانش العام الجاي يعني الانسان يتابر ويحاول حتى يعني النهاية. ما نقولوش يعني فيه يأس، ما كانش اليأس في الدراسة. كما راكم تشوفوا راهم الله يبارك كاين ناس تجاوزت 70 وتجاوزت يعني سن يعني ما تحطيش انت في بالك، وراهم كما يقولوا يكافحوا ويجروا على جال يعني باش يديو شهادة. معليش الانسان كما يقولوا العام هذا او كتب ربي، الحمد لله، ما كتبش نسعى العام الجاي وهكذا. يعني نتمنى ان شاء الله يا ربي ينجح كل وحده وكل واحد، يعني ربي يفرح كل الامهات ان شاء الله يا ربي، وسمعنا ان شاء الله يعني كل زغروسه في كل بيت. هذا واش نتمنى ان شاء الله. هذا مكان. كما تعرفوا يعني الماء هو ضروري في حياتنا. كي يكون الماء تخدمي كلش، تنقي، يعني ما كانش الحاجة اللي ما تخدميهاش، وكل حاجة بالماء. وانا ما نكذبش عليكم كي يكون كاين الماء يعني نخدم كل حاجة، ما تجينيش صعوبة في الشغل. هنايا كما راكم تشوفوا حبيت نشارك معكم يعني الوجبة اللي رانا نستعملوها في الصيف. يعني الصيف كما تعرفوا قلت لكم يعني ماشي احنا ما نحبوا ناكلوا، ماشي ما نحبوش ناكلوا، بصح يعني الزايد يعني مادام نحوسوا نشربوا ونحوسوا غير حاجة كتاع الماء، كثروا الماء يعني والفواكه، هادو هما اللي رانا يعني نستعملوهم. يعني نديروا حاجات هكا خفافين. الله غالب كما تعرفوا كاين ناس ما تقدرش تدخل للمطبخ، عندها يعني صعوبة، عندها مرض، ربي ان شاء الله يشافي كل مريض. حنا يعني والله رغم انه الانسان تعبان، والله غير تعبانين يعني فوق الحق، راهي الصيف عياتنا يعني واش نقول لك، بصح والله هكاك ورانا ندخلوا للكوزينه ورانا نخدموا شغلنا. رانا نديروا كما يقولوا مع الصباح ندير كسره لولادي، ورغم اني يعني ما نكذبش عليكم نعيا نعيا نعيا، نحس يعني واحد العيا واش نقول لكم ما تصوروهش. يعني كي نخلص شغلي نروح خلاص، ونزيد مع هذاك كما يقولوا نروحوا ندخلوا la douche هذاك ونحيو علينا حاشاكم العراك هذاك، والله غير نطيح ما نقدرش حتى الماء نشيرهم عليا، نشير ونقول هنا خلاص، يعني ما نكذبش عليكم. هذا هو كان كما يقولوا وجبتنا تاع نهار اليوم، يعني كبده مع بطاطا مقلية، يعني حاجة خفيفة وخلاص. هادو هما واش نديرو نستعملو في الصيف، ما نقدروش يعني نستعملو حاجة تاع كما يقولوا الحبوب ولا، وكاين بصح اللي يقدر عادي، يعني اللي يقدر يدخلهم في الوجبات تاعو عادي. مع المشروب كنت جبت قرعه هنايا غازوز كبيرة، جبتها يعني استعملناها، يعني كما يقولوا استعملناها قبل، وكنت زدت استعملتها هكذا، كان راح لا شوية الغاز كما راكم تشوفوا. منين تعرفوا الدراري يحبوا الحاجة هكا تاع المشروبات. نتمنى الى كان كاش واحد دخل القناة تاعي وعجبو يعني الفيديو ما ينسانيش بالجام. مع السلامة.